السلام عليكم، أنا أحمد سمير، أهلا بكم في فيديو جديد. النهاردة هحلل عرض فرايدي نايت سماك داون، عرض الفول اوت لرويال رامبل. هنبدأ في العرض ونحلله، بس قبل ما نبدأ عايزك تشترك في القناة لو مش مشترك واعمل لايك للفيديو، ويلا بينا نبدأ. افتتح العرض لوجان بول دخل ومسك المايك واتكلم وقال إني لعبت كيفن أوينز في رويال رامبل، وأنا كنت غلطان وكنت فاكر إن كيفن أوينز مش قوي بالدرجة الكفاية، لكن هو أثبت غلط. أثبتني إن أنا غلط، وفعلا قدر إن هو يتعبني في المباراة، وكان قرب إن هو يغمى عليا في المباراة، وقرب إن هو كان يقضي عليا، لكن في الآخر أنا فزت في المباراة ولسه بطل للولايات المتحدة. لكن أثناء المباراة عملنا له طعم، أنا وأوستن ثيري وجريسون وولر. عملنا له الطعم اللي هو إن القبضة الحديدية. خدها في المباراة، وكيفن أوينز شرب الطعم وخد الفخ اللي احنا عاملاه له، ووقع في الفخ، وبالتالي خسر قصادي في المباراة. فأنا عايز أشوف مين المنافس القادم ليا، علشان كلنا عارفين إن إليمينيشن شامبر في أستراليا، وعايز أدافع عن اللقب بتاعي، لأنكم كلكم بتقولوا إن أنا بارت تايمر ومش بقعد هنا كتير، باجي أدافع عن ماتش وأمشي. لا، أنا عايز أثبت لكم إن أنا مدافع عن اللقب بتاعي. فدخل كيفن أوينز وقطعه وقال لي لوجان بول: انت فعلا فزت عليا في المباراة، لكن انا ضربتك في المباراة وده كفاية ليا. ان انا ضربتك على قد ما اقدر، والمباراة دي لو اتعادت بينا اكتر من مرة هفوز برضو انا في المباراة دي. لكن للأسف ان الحكم شافني، وانا حابب ان انا ادي تحيتي للحكم، ان هو شاف حاجة زي كده و آه، خلاني ان انا ما استخدمش حاجة زي كده غلط. فانا عايز ان انا اكون في مباراة ريماتش ضدك انت في على لقب الولايات المتحدة. لكن لوجان بول قال له: انت خلاص خدت فرصتك ومفيش ريماتش تاني، فحاول انت تشوف في طريقك رايح فين، وانا هركز في طريقي. وايه رأيك ان انت تلعب دلوقتي مع اوستن سيري وتركز في مباراتك معاه، وانا هقعد على طاولة التعليق واتكلم شوية كلام عنك. فجاله اوستن سيري فعلا. دخل اوستن ثيري ولعب مع كيفن اونز المباراة، وشفنا اثناء المباراة محاولات من جريسون وولر ان هو يتدخل وعايز ان هو يلخم الحكم، علشان لوجان بول يدي القبضة الحديدية لأوستن ثيري، لكن يستغل الفرصة كيفن أوينز وياخدها هو ويضرب بيها أوستن ثيري وجريسون وولر، وهو يثبت أوستن ثيري في المباراة، ويفوز في الآخر كيفن أوينز، علشان ينزل يجري ورا لوجان بول وعايز يضربه، لكن لوجان بول يجري ويهرب منه في الجماهير. وكانت افتتاحية عرض سماك داون كويسة، لكن لسه برضو الطريق لكيفن أوينز مبهم، لأن خلاص احنا كده عارفين إن لوجان بول قال له مش هينفع مباراة ريماتش ضد كيفن أوينز تاني. فلسه برضو طريق كيفن أوينز واحنا رايحين على راس المنيا مش متحدد هو رايح على فين. فده اللي هنعرفه في الأسابيع الجاية. بس كانت افتتاحية كويسة ومهدت لي اللي هيحصل بعد كده في العرض. بعد كده نروح خلف الكواليس لبيانكا بالير وشوتزي وميتشن واقفين قدام مكتب نيك ألدس، ويخرج من المكتب نايومي ومعاها عقد توقيع سماك داون. فخلاص كده نايومي بقت حصري لعرض سماك داون. بعدها طلعت تيفاني ستراتن، وبرضه مضت العقد بتاع سماك داون، وتضرب ميتشن وتجري. فنيك ألدس يحوش بينهم علشان يتحدد بعد كده في العرض مباراة بين ميتشن ضد تيفاني ستراتن. ونكمل خلف الكواليس، بيانكا بالير دخلت لمكتب نيك ألدس بتتكلم معاه على طريقها لراس المنيا والحاجات اللي هتحصل في المستقبل. لكن يدخل يقاطعهم لوجان بول ويقول لنيك ألدس: أنا عايزك تحدد لي أنا هلاعب مين على البطولة بتاعتي. بيانكا بالير تقول له: انت ازاي تقاطعني وتدخل في كلام كده؟ قال لها: انا بالمناسبه بحييكي على ان انت موجوده على غلاف دبليو دبليو اي 2K24، وقولي لجوزك ان انا معجب كبير بيه،
لكن احنا هنا بنتكلم بيزنس، ومفروض ان نيك ألدس يكون عنده احترافية في التعامل مع النجوم الأكبر في الحجم. وساب نيك ألدس ومشي، وده اللي اتحدد ان هيكون في الأسبوع القادم. نيك ألدس هيحدد مين هو المنافس على لقب الولايات المتحدة ضد لوجان بول. هيعلن نيك ألدس الأسبوع القادم عن المنافس للوجان. بعد كده نروح لبرومو خلف الكواليس من لجان الفانتازما. واقف سانتو اسكوبار على ترابيزة قاعد عليها طبعا إلكترا لوبيز وأنجل وهومبرتو. بيقول لهم إن إحنا مع بعض لجان الفانتازما، المفروض إن إحنا بنمشي وحاملين إرث عائلة اللوتشادور كلها. وريمستيريو والال دبليو او مش هم اللي بيمثلوا اللوتشادور والعيلة اللاتينية في المصارعة، لكن احنا اللي هنشيل الحمل ده ونشرب نغب ان احنا رجال الفانتازما هنكون عيلة ومتحدين دايما وهنكون في القمة. بعد كده نروح لمباراة رباعية تكتيم. على اللي هيفوز من المباراة دي هيروح يقابل اللي هيفوز من نفس المباراة الرباعية اللي هتتعمل في عرض الرو. واللي هيفوز من الفريقين في الآخر هيوصلوا يلعبوا ذا جاجمنت داي في إليمينيشن شامبر على الألقاب التاج تيم. فالمباراة الرباعية دي كانت بتتكون من فريق LWO، فريق بيت دان وتايلر بيت، فريق ليجادو ديل فانتازما أنجلو هامبرتو، وفريق بريتي ديدلي. شفنا أثناء المباراة محاولات من إلكترا لوبيز إن هي تساعد ليجادو ديل فانتازما، لكن وقفت لها زلينا فيجا اللي كانت مع LWO. وشفنا في الآخر مباراة ممتازة من الأربع فرق علشان في الآخر يفوز فيها تايلر بيت وبيت دان. وهيستنوا اللي هيفوز من المباراة الرباعية اللي هتكون في عرض الرو علشان يلعبوا بعض، واللي هيكسب منهم هيقابل ذا جاجمنت داي في إليمينيشن شامبر. بعد كده نروح خلف الكواليس لدامج كنترول، واقفين بيتفرجوا على اللي حصل مع بيلي في قبل كده علشان يضحكوا ويقولوا ان بيلي ان الليلة دي هتكون هتنتهي الليلة دي بيلي، ويمشوا من الأوضة. فنشوف إن بيلي واقفة ورا وسمعتهم وهم بيقولوا وبيكلموا عليها. بعد كده نروح للحلبة. يدخل نيك ألدس و آدم بيرس ويستدعوا بيلي مع طبعا الدمج كنترول عشان بيلي تحدد هي هتلاعب مين في راسلمانيا. وكانت واقفة خلف الكواليس بتتفرج ريا ريبلي عشان تشوف هي بيلي هتلاعب مين. اتكلمت بيلي ان هي عايزة، كانت حلمها من الدمج كنترول ان كل واحد يمسك اللقب بتاعه وان هم يوصلوا للقمة مع بعض. قالت ان انا لعبت في راس المنيا كتير قبل كده، مرة دخلت مدافعة عن اللقب، مرة دخلت عايزة العب واحصل على لقب. فشاركت في راس المنيا كتير، لكن اول مرة ان انا اخش ومعايا تيم معايا خاص بيا. واثناء ما بيلي بتتكلم دامج كنترول عمالين بيضحكوا من ورا ظهرها، اول ما تتلفت لهم يبطلوا ضحك. فقالت ان انا عايزه الاعب حد يكون صاحب قصه شخصيه بيني وبينه، مش مجرد القاب. ولفت لي دامج كنترول قالت لهم انتوا بتضحكوا ليه؟ انا سمعت اللي انتوا قلتوه عليا واللي كنتوا بتقولوا عليا بقالكم فتره. انتوا فاكرين ان انا مش موجودة او مش في وعي، انا في الدبليو دبليو من زمان وعارفة كل اللي بيحصل ده. فعلشان ما يخلوهاش تكمل كلامها ويضربوها كاريسين واسكا ومعاهم طبعا ايو سكاي ينزلوا ضرب فيها علشان تستخدم حديدة من تحت الحلبة وتضرب كاريسين واسكا. وقبل ما تضرب ايو سكاي تنزل ايو سكاي من الحلبة وتمسك بيلي المايك وتقول لإيو سكاي إن أنا اخترتك علشان ألعبك في راسلمانيا. فبالتالي خلاص بيلي حددت المنافسة الخاصة بيها، زي ما كلنا عارفين إن طالما بيلي فازت بالرامبل أكيد هتتجه على إيو سكاي، لأن هي يعني قصة المفروض ما بينهم الاتنين. مفيش أي داعي ريا ريبلي وبيلي. أنا متحمس جدا للعداوة دي في طريقنا لراسلمانيا، لأن هتكون عداوة ممتازة بصراحة. ايو سكاي مصارعة ممتازة، وبيلي طبعا بدون غبار عليها واحدة من أفضل المصارعات في تاريخ الدبليو دبليو. فأنا متحمس جدا للعداوة دي،
وكنت بطالب اصلا من زمان ان هي تحصل، والحمد لله حصلت، فهنستمتع بعداوة كويسة بينهم. بعد كده نروح لمباراة متحددة، مباراة تاج تيم سداسية بين ذا فاينل تيستمنت ضد بوبي لاشلي وستريت بروفيتس، علشان يدخلوا الحلبة. وقبل ما تبدأ المباراة يبدأوا هما الفريقين ضرب في بعض، وما يخلوش حتى الحكم يعلن ان المباراة ابتدت. فيبدأ الضرب ما بين الفريقين، وبوبي لاشلي يحاول يعمل حركة الإخضاع على كارين كروس علشان تجيله سكارلت، وتحاول تمنع بوبي لاشلي من ان هو يضرب كارين كروس، علشان تجيلها من وراها بي فاب. واللي شفناها يعني في الأسابيع اللي فاتت ان هي كانت بتتكلم مع بوبي لاشلي خلف الكواليس. فبالتالي هو ده كان اتفاقهم، ان تقريبا خلاص كده بي فاب هتدخل مع فريق بوبي لاشلي. وضربت بي فاب سكارلت علشان ينزل فريق ذا فاينل تيستمنت من الحلبة، و يعني يوجهوا نظراتهم لبعض. فكويس ان يكون في فريق بوبي لاشلي وستريت بروفيتس عنصر نسائي، اكيد هيبقى في منافسة بينه وبين ذا فاينل تيستمنت. بعد كده نروح خلف الكواليس لنيك ألدس واقف مع برون بريكر، وبيحاول ان هو يمضيه مع سماك داون ويديله عقد سماك داون، علشان يدخل عليهم ادم بيرس ويقول لهم انتوا بتعملوا ايه. فبرون بريكر قال له عرض كويس مقدمه لي ادم، مقدمه لي نيك ألدس. فادم بيرس قال له فكر كويس في اللي هو بيعرضه لك، واستناك في عرض الرو، هديك عرض احسن من العرض ده. فبرون بريكر قال له خلاص، انا مش هفكر ان انا امضي دلوقتي مع سماك داون، هستنى واجل قراري بعد كده ان انا افكر فيه. فيعني لسه بيختار ما بين سماك داون ورو. فنيك ألدوس يقول له انت ايه اللي بتعمله دوت. ادم بيرس قال له ده بيزنس، فلازم ان احنا نتنافس مع بعض علشان كل واحد يختار السوبر ستار الكبير يعني. بعد كده دخلت جيد كارجيل لمكتب نيك ألدس، وتقول له عايزين نتكلم. نيك ألدس يقول لي ادم بيرس اخرج بره عشان عايز اتكلم مع جيد كارجيل. فادم بيرس طبعا عايز يخطف برضه جيد كارجيل لعرض رو، يقول لها العرض اللي هيعرضه لي عليكي مش احسن حاجه ويسيبهم يمشي. ويبدا يتكلم نيك ألدس مع جيد كارجيل. بعد كده نروح لمباراه بين ميتشن ضد تيفاني ستراتن، ومباراه الديبيو لتيفاني ستراتن في سماك داون. وعملوا مباراة كويسة، قدمت تيفاني ستراتن نفسها بشكل جيد جدا في سماك داون، وفازت في المباراة بمونسالت رائع بصراحة. لكن فازت في المباراة تيفاني ستراتن، وأول فوز ليها في عرض سماك داون. بعد كده نروح للمين ايفنت، يدخل رومان رينز للحلبة، ومعاه طبعا جيمي أوسو وسولو سيكوا وبول هيمن. يدخل ويتكلم ويقول ان انا في العادة ما بحبش اجيب الحاجات اللي حصلت قبل كده، لكن في حاجة حصلت في عرض الرو لازم ان انا اتكلم فيها. اتكلم على قال ان انا اخويا الصغير سيث رولينز قال لي كودي رودز ان هو يختار اللقب بتاعه ويلعب ضد سيث، عشان اللقب اللي مع سيث رولينز هو اللقب الاول في الشركة، واللقب بتاعي لقب تاني بالنسبة له. فازاي ان ده اللقب التاني وانا لعبت جميع المصارعين في الاتحاد علشان اوصل باللقب ده للقمة، وانت عمال تقول يا سيس ان انت محارب وبتلعب اكتر مني. انت فعلا بتلعب اكتر مني، بس هل انت بتكسب اكتر مني؟ انا بلعب اقل منك 10 مرات وبكسب اكتر منك 10 مرات. فانت يا كودي عايز تكون انهي واحد فيهم؟ تكون البطل التاني في الشركة، ولا تحاول مرة تانية على البطل الأول في الشركة؟ وبعدين انت يا سيس عمال بتقول ان انت محارب وبتدافع عن اللقب بتاعك كتير. انت اتصبت بعدها ب3 اشهر بس، وبقيت تمشي عامل فيها ان انت يعني حصان الشغل، ودلوقتي اتصبت وبقيت هل في حصان شغل بيمشي يعرج؟ فمحدش هنا رقم واحد الا انا اللي خليت الناس كلها اللي لعبتها خليتهم رقم 2. فدخل كودي رودز لرومان رينز وقال ان انا عايزك اتكلم انا وانت لوحدنا في الحلبة. فطلب من سولو وجيمي اوسو ان هم يخرجوا، فرومان رينز قال لهم اخرجوا من الحلبة. بدأ كودي رودز يتكلم ويقول سيث رولينز قال شوية نقط كويسة جدا في الأسبوع اللي فات،
لكن ان انا عندي اتجاه واحد وعارف ان رايح فين. هو قال ان الحزام بتاعك يا رومان هو حزام هوليوود، لكن انا مش فارق معايا اي مسمى، سميه اللي انت عايز تسميه، انا عايز الحزام ده، لان الحزام ده اللي خده والدي واتسحب منه من غير ما هو كان عايز كده. فانا هاخد الحزام ده وعايز انهي القصة بتاعتي. وبالنسبة لك، هل انهاء القصة ان انا اخد الحزام منك، ولا اخد منك كل حاجة انت بتقول ان هي بتاعتك هنا؟ وكودي رودز يقول لي رومان رينز انا هاجي وراك انت، لكن مش في راس المنيا. وقال له انا اتكلمت مع بعض الخبراء في اثناء الاسبوع ده، ومن ضمن الخبراء اللي انا اتكلمت معاهم واستشرتهم هو واحد يعرفك كويس جدا. وهنا حصل المفاجأة، وهو دخول ذا روك رجع لسماك داون. دخل ذا روك وسط اندهاش من الجمهور، وانا كنت يعني مش مصدق لاني مش متوقع انه يظهر في عرض سماك داون. فدخل ذا روك وسلم على كودي رودز وحضنه وقال له شوية كلام. اكيد طبعا يعني بيقول له ان انت القادم والقادم ليك افضل. وبعد ما سلم عليه نزل كودي رودز وخرج من الحلبة وخرج من الارينا. فوقف ذا روك وجه لوجه مع رومان رينز، وانتهى عرض سماك داون على كده. النهاية دي يعني تفتح حاجات كتير، في حاجات كتير تتقال طبعا كده. رايحة وش خلاص رومان ضد ذا روك، دي يعني ما فيهاش فصال. رومان ضد ذا روك في راس المنيا، دي خلاص يعني أكيد يعني. لكن هل كودي هيلاعب سيث رولينز؟ لان هو كودي المفروض ان هو فائز بالرويال رامبل، فاكيد هيروح يتصدر المين ايفنت بتاع راس المنيا. فهو ما يختار حد من الاثنين، يا رومان يا سيس. هل كده هيلاعب سيس خلاص اكيد، ولا هيلاعب رومان على اللقب بتاعه في اليمينيشن شامبر قبل مباراتهم، قبل مباراة رومان وذا روك في راس المنيا؟ لان احتمال برضه تحصل ان يختار ان هو يلعب في اليمينيشن شامبر. انا عارف ان هو ممكن عايز يكون يعني الفائز برويال رامبل اكيد بيروح في المين ايفنت في راس المانيا. بس هو ممكن يختار يقول لك انا عايز اللقب العب عليه في اليمينيشن شامبر وخلاص، مش عايز راس المانيا، لان هو قال له انا مش هلعبك في راس المانيا. فلسه هنشوف ايه اللي هيحصل بعد كده، وخصوصا ان سيث رولينز مصاب، بس يعني لسه في كلام كتير هيحصل. بس عودة ذا روك بصراحة كانت مفاجأة وما توقعتهاش. وكده القصة خلاص هتخش رومان ضد ذا روك على ذا هيد اوف ذا تيبل، مين هو زعيم القبيلة. فعرض كان كويس جدا من سماك داون، عجبني قوي بصراحة. كان في أكتر من برومو عجبني، وأكتر من مباراة كانت كويسة جدا. فتقييمي لعرض سماك داون الفول أوت بتاع رويال رامبل هو 9/10. فقولوا لي آرائكم في التعليقات وتوقعاتكم لعداوات القادمة لإليمينيشن شامبر و راس المانيا. وبس ده كان كل اللي عندي لفيديو النهاردة. اشترك في القناة لو مش مشترك، واعمل لايك للفيديو. كان معاكم أحمد سمير، أشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد. سلام.